السلام عليكم طلاب محاضرة Antenna Theory. معكم دكتور ياسر زاهدي. في هذه المحاضرة إن شاء الله راح ناخذ البارت 9 اللي نتكلم فيه عن الانتنا Characteristics. احنا المحاضرة السابقة تكلمنا عن أيضا يعتبر أحد الكاركترستكس الخاصة أو الخصائص الخاصة بالانتنا اللي هو الراديشن باترن. في هذه المحاضرة راح ناخذ بعض الخصائص الأخرى. أول شيء راح نبدأ مع الدايركتيفيتي. Directivity is defined as the ratio of the radiation intensity F maximum obtained in the main direction of radiation to the radiation intensity Fi of a lossless isotropic radiator. طبعا directivity معناته إنه الانتنة يعني يرسل الإشارات بطريقة موجهة أكثر مما أن تكون باتجاهات كلها متساوية، فإنه أكو توجيه معين صاير بطريقة الإرسال. طبعا هاي هنا عندنا radiation intensity دي F max اللي هي تمثل الاتجاه الرئيسي للراديشن، وعندنا الانتنسيتي اللي هي Fi للأيزوتروبيك راديتر. فاحنا جاي نقارن ما بين انه جاي يرسل فد شدة معينة للإشعاع أو الراديشن مقارنة بالشدة الخاصة بالأيزوتروبيك راديتر. ونعرف الأيزوتروبيك راديتر يعني بكل الاتجاهات بطريقة متساوية. دي راح تطلع قانون مالتها F max على ال Fi، وال Fi تمثل power transmit الخاصة بالأيسوتروبيك. هذا ال Fi isotropic radiation على 4 باي. راح يطلع عندنا IPT اللي هي isotropic source radiated power. خلينا نلاحظ هذا الفيجر هنا. عندنا هذا الايسوتروبيك radiation إنه كله لاحظ على شكل دائرة كاملة نفسه بكل الاتجاهات. هذا الإرسال الخاص بي فد انتنا بأكثر راديشن موجه. نلاحظ إن التوجيه صاير من هالجهة. هذا المين لوب لما يتكلمنا بالراديشن باترن. Directivity shows how directional is the antenna radiation pattern. تراوين الراديشن باترن كيف يكون إنه موجه في اتجاه معين، فنلاحظ الأيسوتروبي بكل الاتجاهات، بينما هذا مثلا إنه هنا أكو directivity. If an antenna radiates equally in all directions الدي راح تساوي 1 مثل حالة الأيسوتروبيك. الأيسوتروبيك إذا يكون يرسل بكل الاتجاهات بالضبط نفس الدايركشن، هنا سيركل مثلا ايسوتروبيك راح دي يساوي 1، بينما هنا لا، هذا موجه يكون هذا يختلف. Note directivity can be expressed in logarithmic form as الdirectivity بالdB تساوي 10 log d. نقدر نعبر عن الdirectivity بالطريقة اللوغاريتم اللي يكون بالdB. ناخذ 10 log يعني base 10 للd راح يطلع لنا directivity بالdB. مثلا directivity تساوي 1 بالdB راح تصير 0. خلينا نجي إلى الgain. Represents the amount of peak radiation in comparison to the radiation of a lossless isotropic source. يمثل البيك radiation الراديشن الأكبر والأعلى خلينا نقول مقارنة بالراديشن أو الإشعاع من الأيسوتروبيك سورس. ونلاحظ أكو تشابه هو أصلا ما بين الدايركتيفيتي والجين. طبعا الجين كمصطلح يستخدم أكثر من الدايركتيفيتي. راح نلاحظ الفرق بيناتهم شنو يعني. For the case of isotropic source نعرف إن الأيسوتروبيك source قلنا أيضا لأنه يرسل كل الاتجاهات الانتنا gain equals to 1, which means that the radiation is equal in all directions. نعرف إن الأيسوتروبيك راح يرسل مثل ما نلاحظ إنه على طريقة كروية إنه متشابه بكل الاتجاهات. And there is no concentration of it in a specific direction. وماكو فد تركيز باتجاه معين خاص بالأيزوتروبيك انتنا، لذلك الجين يساوي 1. خلينا نشوف إنه الفرق ما بين الجين والدايركتيفيتي حقيقة هو فد
already يعني mathematical expression يركز إنه كيف نستخرج الجين من الدايركتيفيتي إذا أكو، فيساوي هاي الإيتا اللي تمثل الافشنسي الخاص بالانتنة، وهنا عندنا الجين وهنا الدايركتيفيتي. فنلاحظ إنه الجين هو يساوي الدايركتيفيتي مضروب الافشنسي الخاصة بالانتنة. طبعا الافشنسي شنو؟ is the ratio of the radiated power to the input power of the antenna. هي radiated power من الانتنة، الباور اللي جاي تخرج من الانتنة جاي يشعها الانتنة، وهذا الانبوت باور الباور اللي داخلت له. فطبعا إذا كل الباور اللي داخل الانتنة كلها يتم إشعاعها، فالإفشنسي راح تكون 100%، كفاءته 100%. بس نعرف إنه راح يصير عملية ريفلكشن بانعكاس لبعض السيجنالز، فما راح يكون عمليا مستحيل إنه يكون تقريبا إنه يكون 100% الإفشنسي الخاصة بالانتنة. So for instance, if the antenna efficiency is 100%, that means the gain and directivity are equal. However, mostly this is not applicable. ما يكون ال gain and directivity equal لما يصير efficiency 100%. طبعا ال gain can also be expressed in logarithmic form. نفس الحالة ال gain ممكن بال dB حسبه يساوي 10 log ال gain linear. وال logarithmic value can be expressed as، هاي logarithmic value ممكن نعبر عنها هي إما dBi خاصة للجين أو dBd. ال dBi معناته ال reverse to isotropic radiator، الآن راح نلاحظ شلون نقارنه. إذا نقارنه بالايسوتروبيك radiator يكون dBi، إذا نقارن الجين بالدايبول halfway dipole radiator يكون dBd. طبعا الفرق ما بين dBd وال dBi بهالصورة إنه 0 dBd يساوي 2.15 dBi تقريبا. خلنا نشوف هذا الفيجر اللي يوضح لنا كيف نفهم ال dBi الخاص بالانتنة إذا أبي gain. هذا عندنا الايسوتروبيك راديتر يرسل كل الاتجاهات، هاي النقطة الخاصة بي ترسل كل الاتجاهات. نكون الجين عندنا 0 dB. ليش؟ لأن يساوي 1 بالايسوتروبيك راديتر، فإذا ناخذه بال dB راح يصير 10 log ال1 الواحد فيصير 0 dB. هاي بالنسبة عندنا إذا أنتنا بي gain. مثلا راح يكون موجه باتجاه معين نلاحظ، لذلك يكون الجين بي بالدي بي اي. فلما جاي نقارن هنا ما بين الاتجاه الخاص بالانتنة مقارنة بالايسوتروبيك راديتر فيصير عندنا دي بي اي. الآن نتكلم عن ما يسمى بالإفكتيف اريا الخاصة بالانتنة. AW is defined for receiving antennas. دائما احنا نقارنها. It represents a measure of the maximum received power PR، تمثل قياس لل received power الخاصة بالانتنة that antenna can pick up from an incoming plane wave with a power density S. فراح نلاحظ إنه شقد الانتنة ممكن يستقبل power من جاي تجي للplane waves الإشارات الكهرومغناطيسية لما توصل له، فشقد راح يقدر يستقبل من عندها. طبعا هذا يعتمد على ما يسمى بالإفكتيف اريا المساحة الفعالة الخاصة بالانتنة. فطبعا ال received power PR هي تساوي ال power density S مضروب بال effective area، فكل ما تزيد ال effective area معناته راح يستقبل الانتنة power أزيد. طبعا related to the gain أيضا effective area عن طريق هاي المعادلة AW يساوي lambda square، نعرف اللامدا هي C over F على 4 pi multiplied by G. نتكلم آخر شيء عن ما يسمى بالانتنة bandwidth، حزمة الترددات أو frequencies الموجودة بالانتنة. So represents the range of frequencies of the antenna. طبعا عندنا حالتين، إذا عندنا broadband antennas يعني حزمة الترددات تكون واسعة خاصة بالانتنز، الباندويث نستخرجه عن طريق بالنسبة للانتنة نقول FH over FL. ال FH هو يمثل ال highest frequency الفريكونسي الأعلى، وال FL يمثل الفريكونسي الأقل. طبعا الانتنة يعتبر broadband إذا الباندويث حسب هاي المعادلة BW راح تطلع أكبر أو تساوي 2. حالة النارو باند انتنز اللي يكون حزمة الترددات أقل أصغر الكمية
antennas with a smaller range of usable frequencies راح يكون عندنا هاي المعادل bandwidth. بالpercentage طبعا هنا راح نطلعه حالة النارو باند هو يمثل FH minus FL over F of C multiplied by 100. FH وال FL نفسها وال F of C يمثل center frequency المركز مال ترددات حزمة الترددات ما بين الترددات الأعلى التردد الأعلى والتردد الأقل. فبهالمعادلة راح نطلع الباندويث البرسنتج مالته بالنارو باند antennas. إن شاء الله نكمل على المحاضرة القادمة.